وانت شحارك لما تحب تنفسخ، نتزوج، نتطلق، نعيش سوا، نعوف بعض، نحب بعض. حيروا بنفسكم، حيروا بنفسكم. انا اتعجب من الناس، يعني okay انا هسه ما عندي شغل عمل، فلان طلق وفلان فسخ وفلان تزوج. يا اخي دع الخلق للخالق، ما لي علاقة انا بالناس. شبيكم؟ والله فشلة شعبنا. لا مو كل، ترى بيهم الزينين وبيهم خوش ناس. اني هي بنت بلدها، إذا هي بنت بلدهم تخزتهم وطيحت حظهم. والله أمثالكم الخز وطيحان الحظ. تعرفون ليش؟ أول شي الإنسان اللي عايش حياته ببساطة، أنا عايشة حياتي، أطلع وأطب ويا أهلي وناسي، okay أنا ترى مثل أي بنية عايشة حياتي، بس مجرد إنه أنا بنية الناس تعرفني، وأكو هواي بنات دا يسوون سوالف مو زينة. لا هاي مستورة شريفة، تلبس ربطة، هاي طبعا ما أقصد الكل، تلبس ربطة وهاي وتفلت من بيت. تخيلوا أنا شايف هذا الموقف قدام عيني صار، بس ما أريد أذكر أسماء وما أريد أحكي، يعني ماكو صديقة تجي الصديقة بال4 بالليل وتجي بحجاب. هو المواقف شايفة، هو البنات هعرف يعني كلش عادي. هواي اكو ناس متنكرين بالدين. ابسط شيء، ابسط شيء، ليش دا يصير ببلدنا؟ ليش دا يصير هيجي؟ ليش دا يصير انفجارات وهاي؟ بس من يطلعون لك كل واحد طلع لك صورته حاج بيت الله. متخذين الدين قناع، متخذين الدين قناع. يعني مو كل شيء واحد لبس حجاب والله هذا شريف، واحد ما لبس ربطة، او هي سافرة تتقلدين فلانة بالحكي. حبيبتي انت شبيك مريضة؟ يعني مو شرط. يعني انتم ما اعرف عقلية، احاول انه اني افتهمكم او افتهم عقليتكم. ما بدي افهمكم والله. باع هاي ايش بيك يابا؟ اول شي تحجب، انا ما اتحجب ولا راح اتحجب. اذا هاي القطعه مال القماش اخليها على شعري هي تقيمني، ما اتحجب. انا مو بالحجاب. اول شي هو الانسان باخلاقه، باعماله، بزينه. الناس اني ما عندي قناه على اليوتيوب. هسه اني مثلا انا دا اسوي هواي اشياء يجوز راح تدخلني الجنه بدون الحجاب، وهسه تجي وحده هو شو راح تطبين الجنه انتي؟ okay جيبوا لي غلط واحد علي انا اذا مسويه غلط. ما ادري ايش فيكم يا الله، ليش تضحكين؟ خبلتوني والله العظيم. ما اعرف، اريد احاول افتهم. ولا شعرك يقيمك؟ لا شعري يقيمني، وانا بكيفي. شو وقت ما انا اقتنعت، مو والله لان انتم قلتوا لي تحجبي، لا انا شو وقت ما اقتنع انا اتحجب. okay ما له داعي هاي كل شيء. ها ولو اتحجبت ايش راح يقولون؟ اوه شيء ما صار الشريفه تحجبت، اوه حتى الناس تحبها تحجبت. يعني على الله ما راضين انتو، والقرآن على الله ما راضين. ليش قصيت شعري؟ شعري انا احب اقص. هو الحجاب نص الدين، حجاب نص الدين. من تلبسين حجاب وحطي اتقى الله. بس نصيحة، متقي يا ربي، اتقي انت بالناس. على كيفك يعني شو فانزاتي، لا احرق اعصابي ولا شيء. او احسن شيء اني اروح انام، او والحكي ما يفيد، تقعد احكي عدل. حبيبتي يا احبائي اللي ما يحبني اكو شيء اسمه unfollow. انطوا unfollow، ايش بيكم؟ ايش تحسون؟ يلا عيني تصبحون على خير، احبكم.